هاي، ازيكم؟ عاملين ايه؟ اهلا بيكم في قناه سهيله اكسبيرينس 15. انا اسفه الصراحه اني طولت قوي فجاه كده، ما نزلتش في رمضان بتاع. هو بس كان فلوج الزينه واول يوم رمضان وكده، فحقكوا عليا. كل سنه وانتم طيبين. حبيت النهارده اعمل لكم فلوج لبس العيد ومشتريات العيد. حبيت اوريكم اللبس اللي انا اشتريته، المنتجات اللي انا اشتريتها والعنايه وكده، ولوك 2026 ولون كولر اوف 2026 عشان تتفاجئوا في كل حاجه. في البدايه كده كولر اوف 2026 هو متراوح ما بين البيبي بلو زي الالوان دي والاصفر، او الميكس الاتنين مع بعض اللي هو اصفر وبيبي بلو. هو ميكس كده فواتح كده حلو، وانا اصلا ماي فيفورت كولرز البرايت كولرز او الالوان الفاتحه. مش بيليق عليا اسود، يمكن عشان بشرتي او انا ما بحبش الغامق قوي، فاخترت الوان متراوحه ما بين البيبي بلو والاصفر. واشتريت كمان اكسسوارز جولد يليق على البيبي بلو. وللاسف الشديد يعني بيقولوا ان العيد ده هيبقى فيه شتاء وكده، فانا عامله حسابي في اوتفيت شتوي واوتفيت صيفي، بحيث ان انا ابدل ما بينهم لو حصل ظرف يعني في الجو كده. فدي الالوان بتاعت 2026، والالوان اللي انا اخترتها الوان زي كده. تمام، انا بقى اوريكم الاكسسوارز الاول، بعد كده نشوف لبس العيد، هنخليها مفاجاه. طيب مبدئيا كده تعالوا نشوف جزء النيلز. عندي احمر، معرفش الدرجه بتاعته بالظبط بس اهو احمر من سي فرانس. وعندي اصفر، وهو غالبا ده اللي انا هستخدمه عشان لون الشنطه. هتتفاجئوا بلون الشنطه بجد اهو. مش عارفه الفوكس مش عامل ليه، بس ماشي اهو. ده اللون، يعني لونه هيبقى تحفه. تمام، تعالوا بقى نبدا بالاكسسوارز. جايبه التوكه دي بيبي بلو مع ازرق مع اصفر. تمام، و كان جاي لي هديه سلسله من الامارات. تادا، تركواز، هي اللون التركوازي كده على شكل قلب، هي مش شكل دايره، هو قلب بس يعني اهو. تمام، تحفه، شكلها تحفه، هتليق على الاوتفيت موت. تمام، وجبت امبارح حلقان ذهبي. هي انتوا هتستغربوا برضو يعني ازاي البتاع السلسله فاضي اصلا كده، بس هي مش هتبان يعني، هو بس اللون بس اللي هيبان يعني. وادي اهي الحلقان. قلت اما اجيب حاجه فيها ابيض برضو عشان يماتش مع الجزمه. جزمه هلبسها ابيض. تمام اهي، ممكن بقى اختار اي واحد من دول عادي، مش فارقه. بس انا قلت الذهبي هيليق على البيبي بلو كده، فرحت جايبه. وجبت ايه تاني؟ جبت مع الحلقان عشان ابيض وكده، جبت ده او ابيض ده تحفه. شفته هناك بقى رهيب رهيب رهيب. او هو مفروض جولد من جوه اهو، والابيض ده ما حلتهوش. انا اول ما شفته قلت لازم اجيبه على طول اهو. رهيب الاهل تحفه، انا ما صدقتش لما شفته. تمام، برضو كان جاي لي هديه برفيوم من الامارات. هو المفروض انه للكريسماس وكده، بس الهديه جت متاخر وبتاع، اهو. بس ريحته رهيبه بجد، شوجري. انا اصلا بحب البرفيومز الشوجري اهو. اصبروا اوريكم البرفيوم شوجري مع سكسي كده، مدي ريحه تحفه يعني، هيناسب لان يعني العيد ده هو ميكس ما بين الشتوي والصيفي، يعني ممكن ربيع مثلا او كده، فهو عايز حاجه افكتيف. تمام اهو، مش هتعرفوا تشوفوا اهو، ده شكله. ثواني، ريحته رهيبه اصلا. تمام،
فدي الحاجات اللي انا هستخدمها على الاوتفيت. تعالوا بقى اوريكم التسريحه اللي انا ممكن اعملها. يعني في تسريحات متنوعه كده كانت عجباني اهو، بس انا اخترت منهم تسريحه معينه عجبتني قوي لازم اجربها. تعالوا اوريها لكم. مبدئيا هي دي التسريحه، فانا عايزه اجربها عليا الاول اشوف هل هتناسب شعري او كده، ولو ناسبت هي دي اللي انا هعملها في العيد وهعتمدها على طول، يعني لان انا شايفاها شكلها كيوت اصلا ومناسبه، لان التوج ابيض وكده وهتناسب الاوتفيت وبتاع. فتعالوا اوريكم التسريحه الاول عليا دلوقتي، وبعد كده هوريكم الشنطه اللي هي هتتفاجئوا، واخر حاجه الاوتفيت هتتفاجئوا برضه. الشكل ده هي توج كتيره يعني حوالي 6 كده. ببدا امسك القصه من ورا كده، يعني انا في منها اللي هي بتبقى زعرورتين كده تتمسك كده من فوق وتتنزل لحد تحت، او ان انا اخد خصله بس من شعري واكمل. بس انا هيعجبني اكتر او هيليق عليا اكتر الخصله اكملها لحد تحت وشعري مفرود. تمام، فهنمسك كده خصله مع بعض وياخد الحته اللي قدام دي لورا بحيث ان انا منظر ده يبقى كده. تمام، وهقوم ربطاها عادي نفس الكلام الناحيه التانية. تمام اهو، ومربطهاش قوي يعني اتك عليها عشان بحب ان انا لو شعري متهوي كده هيبقى تمام. تمام، و ماسكه توكه تانية وعامله كده اهو. التوكه الاخيره نفس الكلام هنا. عادي بقى التك هنا او متكاش، انا براحتي او براحتكم يعني اللي هيعمل تسريح اهو. تحفه رهيبه. الناس بقى اللي عايزه تعملها من فوق يعني اهو، مثلا شعري كده بنجيب كله، هما بقى بيجيبوا كله كده. تمام، يربطوا بقى كويس عشان الشعر ما يفلتش وما تبصش التسريح. تمام، بقى المفروض تبقى فوق شويه بس ماشي اهو، يعني اللي يريحكم. التسريحه دي حلوه والتسريحه دي حلوه اللي انتوا عايزينه. تمام اهي، دي مديه على طفولي اكتر مش عارفه ليه. انا شعري قصير اصلا، الخصله بتاعته قصيره فيعني مش لايقه. دي احسن اهو، بصوا من ورا دي انا شايفاها اشيك بكتير. تمام، انتوا برضو انتوا اللي يريحكوا يعني اهو اهو. دي تسريحات العيد اللي كانت يعني I'm interested in. تمام، و انا شايفاها شيك، شايفاها الصراحه شيك، ويعني على اوتفيت هيعجبكم موت. لما اجي اقيس الاوتفيت عليا كله هوريكم بالتسريحه وبالاكسسوارز وبالميك اب كمان. انا كنت شايفه في تيك توك ترند كده نوع الميك اب من الفيس بتاعك، يعني ازاي لو الفيس بتاعك مدور ولا لا، رفيع، نوع مناخيرك جريك نوز ولا لا كده، ايه تاني، العيون. تمام، والشفايف غالبا ده بقى بنحدده. بعد كده بيطلع اسم الميك اب، انتي تاخدي بقى الاسم ده وتشوفيه على التيك توك او اي منصه مش مشكله، وهو ده اللي هيبقى مناسب ليكي. فمش فاكره كان طالع لي ايه، بس هبقى ارجع اشوف تاني. بس انا برضو ليا سبيسيفيك ميك اب عايزه اعمله، يعني هيليق عليا اكتر في العيد. و يعني هو يعتبر مش فاكره بالظبط. تمام، تعالوا بقى اوريكم الشنطه اللي ثواني بس افك دي. تمام اهو، تعالوا بقى اوريكم الشنطه اللي هتكسر الاوتفيت كله. جاهزين؟ 3 2 1. كيوت عجباني موت
بصوا دي برضو جايه من الامارات يعني. اقفلها. ايه ده؟ ايه التحفه دي؟ ايه الجمال ده؟ يعني من ناحيه ال دول جامدين، من ناحيه اللؤلؤ ده اجمد، من ناحيه ان اصلا الشنطه فيها بيبي بلو بينك اجمد واجمد واجمد. فغالبا كده الاوتفيت هيبقى ميكس ما بين البينك ممكن انا احط اكسسوارز ثانيه بينك يعني مفيش فرق. بس ايه ده؟ ايه الحلاوه دي؟ ديفا ديفا. بس شوفوها عليا بس كده بحيث ان انا اكون بينتها كلها كده على بعضها. ثواني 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 اهي. ايه التحفه دي؟ لا والاجمد ايه كمان؟ مونوكير. فانا غالبا هعتمد المونوكير ده خلاص. عشان ايه؟ مع الشنطه نيلز تحفه. وطبعا غني عن التعريف، كله غني عن التعريف، ده كله كده كده اساسي هيبقى خطير. خلاص يبقى كلر السنه دي بيبي بلو اصفر، وغالبا هيبقى بينك تمام، او ابيض، او الابيض مع بينك برضو مفيش فرق. او بقى اللي بيحبوا الغوامق غالبا هيبقى نبيتي، عشان انا برضه شفت في بنترست وكده الالوان كانت نبيتي مع الوان تانية مش فاكره ايه هي بالظبط. تمام. طيب برضو نسيت اقول لكم على حاجه. ده كان جاي لي هديه برضو من الامارات. ده كلينر تمام، غسول وش بالفحم. هو المفروض منظف عميق. الحقيقه يعني انا جربته قبل كده كان تحفه، وكان من عاملي وشي قوي، وكأن كده مفيهاش دهون. انا اصلا وشي نوعه دهوني، وكان منعم وكان مطريه كده، وحسيت انا وشي فعلا بيور كده وبيلمع. هو اصلا حتى كاتب ان هو برايتنينج سكين يعني اصلا. تعالوا اوريكم. انا لما جيت جربته قبل كده كان لونه سيلفر تمام، وبالفحم ريحته انا شم ريحته كان فحم وقرفه، عامل ميكس رجالي كده، بس هو اصلا ايه تمام. اهو بصوا ده بقى شويه ميه يعني ترطيب بس الوش كده يكون هايدريتد تمام. وبعد كده اقوم واخداه اهو زي ما انتم شايفين، هو اصلا لونه سيلفر اهو فوكس تمام اهو لونه سيلفر. هو اصلا يعتبر ايه في سنه ميه لانه هو بيرغي اصلا اهو من غير ميه اصلا اهو. ثواني اهو. هو اصلا يعني حتى لو حطيت كميه قليله هو برضه هيرغي لان يعني قوي تمام اهو. ده بقى بيقول يعني ان هو نستخدمه مرتين في اليوم، بس يعني ايه هو بستخدمه بس بالليل يعني كغسول عادي او اي غسول عادي. بستخدمه بالليل قبل ما انام بحيث ان انا وشي ما يكونش فيه اي بكتيريا او كده، وان انا انام على نظيف يعني. فهو استخدمه تاني كلينر بقى كده ولمع نفسي بقى والتراب وكده تمام. وهعمل ماسكات يعني شفت كذا وصفة برضو على النت. ماسك الوش زبادي مع شوية حاجات، يعني انا غالبا هستخدم الزبادي مثلا مع عسل او كده عشان يرطب ويعمل شغل بس. وهوريكم برضو الاوتفيت مش هنسى اكيد، استنوني. رجعت لكم بقى في اليوم التاني، اول يوم العيد. انا بقى هوريكم الاوتفيت اللي انا متحمسه له موت وهيبقى شيك عليا وانتوا اكيد متحمسين. اول حاجه معايا البنطلون ده جينز، اكيد بقى تصور بتاع البيزك ايه تقولي تحت في الكومنتات قبل ما تسكبوا يعني انا بسكب جينز. هو اصلا يعني ايه وايد ليج، ف انا مبحبش الضيق اصلا، فانا هلبس وايد ليج. تادا
جاكيت جينز. طبعا الاوتفيت ده اصلا كومن يعني هو مشهور كأنه سوت على بعض، بس انا اصلا كان عندي البنطلون فجبت جاكيت عليه، هلبس بقى بيزك تحت كده ابيض تقريبا او ابيض تقريبا هيبقى ابيض، لان الاكسسوارز كلها معظمها بيضة، الخاتم والتوكة وكده، فانا غالبا هجيب بيزك ابيض. تمام، او هلبس بيزك ابيض تحفة. هو بقى قصير من هنا، فالبنطلون هيبان كده، وهلبس بقى الاكسسوارز. وعندي قلتلكوا عندي بديل صيفي وشتوي. ده كان شتوي اللي هو ان انا البس بنطلون. طب بقى اوريكم البديل الصيفي لو انا حبيت لان هي على حسب الجو برضو. لو الجو حلو، انا شايفه ان الجو حلو، بس يعني ايه لزيادة تأكيد صيفي او شتوي او كده، تعالوا اوريكم الصيفي اللي ممكن اعمله. بصوا بقى التحفة دي بقى، عشان كده قلت في صيفي وشتوي. ان صيفي يكون جيبة يعني صيفية خالص، يعني مينفعش في الشتا، ولو شتوي هيبقى البنطلون جيبة تحفة كوزي كده اهو. الوانها بيج وابيض وبيبي بلو. اعتقد ان اللون ده بيج. تحفة. استك بقى من هنا، وليها حزام بس مش حزام اللي هو يتربط، لان ده يعني استك، فهو عادي يجي على الجسم بالظبط. حزام يعني يدي شكل كده. اهي تحفة تحفة تحفة. فانا ممكن اجرب الاتنين واوريكم بالظبط هختار ايه. بعد كده احط الاكسسوارز بقى واعمل تسريحة وتشوفوها عليا. تحفة، لا خطير بجد، يعني انا اختياراتي تحفة. للاسف البيزك بينك قصدي على ابيض. حطيت بقى الميك اب، سيمبل ميك اب يعني هو على الحقيقة احسن بكتير. روج غامق وبلاشر، هنا ايلاينر ابيض، ماسكارا، طبعا كونسيلر. دي الاوتفيت، خلينا نشوفه هو كمان نازلة اهو. طبعا بقى الاكسسوارز السلسله اللي انا وريتها لكم طلعت فاضيه للاسف، وانا اصلا جايبه حاجات ذهبي ما كنتش فاكره، فاشتريت حاجات ذهب. فلبست السلسله دي لايقه مع دي، كمان لايقه مع الحلق. السلسله ابيض وخاتم حلق تحفه اهو. جميل جميل جميل. انا نسيت اقول لكم الميسي بان اهي. للاسف الشديد انا مش هعمل انا ما عملتش التسريحه اللي انا وريتها لكم اليوم اللي فات. عملت ميسي بان تمام، كان شعري منعكش شويه فقلت ايه المه اهو. هذه الاوتفيت كامل، وبرده ما لبستش الجيبه عشان قلت الدنيا يعني احنا هنقعد لحد بالليل وكده، فالدنيا هتسقع، رحت لابسه البنطلون عشان ما اسقعش بسرعه. تعالوا بقى بصوا مع الشنطه. اوه ماي جاد تحفه. ايه ده ازاي كده؟ يا جمال. واو واو تحفه جميله قوي قوي. الابيض اهو، وانا هلبس كده كوتشي ابيض، فالابيض ده اساسي. تمام اهي. بينك يا ساده تحفه. ممكن بقى البسها كده او ممكن امسكها.
اعملها كده. جورجينا خلاص انا كده الاوتفيت كامل. هننزل بقى. طبعا هصور لكم لما اجي انزل متقلقوش يعني. اشوفكم بقى على خير باذن الله في فلوج جديد. ده لو دي يعني الخاتمه. شوفوا بقى بقيه الفلوج خروجه و see you next time باذن الله. باي.